معنا اليوم سي سليمان وسي حبيب، مرحبا بكم. مرحبا كريم. شكرا كريم، مرحبا. عايش. الحركة هذه بدات في 2012، في عام 2012. الأهداف نتاعها متعددة. الهدف الأول واللي هو معناها التركيز الكل عليه هو الاقتصاد، هو التشغيل في مجال ال e-commerce، معناها في مجال التجارة الإلكترونية. ماذا بينا ناخذ راي السي سليمان في الحكاية هذه، معناها في شنو، معناها علاش اهتميت بالحركة هذه وعلاش انضميت ليها وشنو اللي عجبك، معناها علاش بالضبط. تفضل خويا. والله أول ما اهتميت أنا بالحركة، اللي يهمني إنه البعد الحضاري والبعد الثقافي لقرطاج والأهمية متاعها، يعني خاصة توا في تونس عندنا مشكلة متاع قيادة، ما عندناش مثال نحتذيو به، ما عندناش معناها قائد نقتديو به، وما عندناش حتى يعني حاجة تاريخية ولا حاجة قوية تدفعنا لقدام باش نقدموا ونحسنوا ونرجعوا لك الريادة اللي كانت عندنا قبل. donc هذا هو المنطلق، وحكيت مع خويا كريم مع أساس باش ندخل نهتم بالبعد الثقافي والحضاري للحركة، ومن بعد اهتميت بكل ما هو تجارة إلكترونية. التجارة الإلكترونية معناها هي توا معناها أكثر وسيلة معناها معتمدة في العالم، وهي تو كي نشوف في l'Europe ولا في لا أمريكا ولا في الدول المتقدمة الكل، يعني أغلبية المعاملات البنكية، المعاملات التجارية كلها تتم على الإنترنت، اللي هي في بلادنا نستعملوها مليح. طبعا accès كبير على الانترنت قاعد يتحسن معناها شوية بشوية، mais قاعد ضايع، معناها مش نستعملوا فيه يعني في بلاصة صحيحة. يعني صحيح منفتحين على العالم، ولكن مش نستغلوا في الانفتاح متاعنا باش ندخلوا فايدة لبلادنا وباش نخدموا بلادنا ونصنعوا لها الريادة من جديد، نرجعوا لها ريادتها من جديد. ان شاء الله. يعني بحكم ان شاء الله، بحكم انا خدمتي نخدم على rédaction web ولا gestion contenu web، نخدم مع شركه، يعني effectivement شركة فرنساويه عندها onglet، معناها نخدموا على onglet واحد من site كامل فيه شيء مهول، معناتها شركات، معناها abonnés، des packs، des foires virtuelles، فلوس معناها يعني بدرجة كبيرة معناها تدخل وتخرج معناها من الخدمة نتاعنا نخدمو فيها احنا gestion contenu واحد، معناها بالرسمي يعني c'est هذا ال créneau نجمو نخدمو عليه. صحيح، معناها انت تقول علاش احنا ما ناخذوش الفايدة هذه، معناها عوض الشركات الاجنبية اللي في تونس هكا. هذا هو، علاش احنا ما نكونوش معناها ما نخدموش. اول حاجة نخدموا ولاد البلاد يخدموا معانا، يشوفوا عندنا معناها les capacités في الانترنت. حاجتك معناها حاجتك des connaissances صغار، حاجتك un esprit marketing شويه، وحاجتك les langues. الحمد لله احنا تو اغلبية الشباب نتاعنا عندهم les langues و langue على الاقل، معناها عربيه، انجليزيه، فرنسيه، معناها وكان مش لغات اخرى. لغات حساسه، لغات حساسه. اللغه، سامحني نقص عليك، اللغة معناها اللغة الفرنسية مثلا لغة حساسة حساسة برشا. اللغة هذه تحلك افاق في القارة الافريقية كل تقريبا، معناها في معظم القارة الافريقية وفي بلدان متطورة نعرفوها كيما كندا ولا كيما فرنسا ولا كيما بلجيكا، اللي نجموا نسوقوا فيها، بالضبط، اللي نجموا نسوقوا فيها الخدمات نتاعنا ولا معناها ولا نعملوا تجارة عالميه، معناها بمعنى انه الشباب بتاعنا ينجم يتاجر، ينجم ياخذ مثلا، على سبيل المثال هذا فقط، ينجم ياخذ بضاعة من بلاد أخرى، من الصين على سبيل المثال، ويبيعها في دول أفريقية، يعمل لها ال packaging نتاعو، معناها العملية التسويقية، بالضبط، العملية التسويقية إلى آخره، ويقدمها على أساس أنها معناها. سي حبيب، شنو رايك في الموضوع هذا، التجارة الالكترونية بصفة عامة في تونس؟ شكرا كريم. هو صحيح، انا نحب نعقب على كلام سليمان. هو احنا توا في تونس بعد الثورة اللي صارت عندها عامين 3 سنين والاحداث اللي صارت معناتها depuis، nous avons un vrai problème de leadership يعني في تونس. Donc اختيار قرطاج هو في حد ذاته ماهوش اختيار اعتباطي، c'est pas un choix hâtif، c'est un choix معناتها très à contenu très valeureux، يعني كاينه معناتها ال valeur، القيمة الكبيرة في حضارة قرطاج. كي نقولوا حضارة قرطاج، نحن ما نوصلوا حضارة قرطاج 2800 سنة بالتالي الا ما نمر بعده حضارات اللي مرت بها معناتها البقعه، البلاد هذه، الارض هذه والشعب هذا. Donc تو في الوقت هذا بالذات يعني ناقصنا un problème de leadership، un vrai problème de leadership. الناس كلها يعرفوا الكلام هذا. علاش قرطاج؟ خاطر قرطاج يحبوا الناس الكل، تونس وغير تونس يحبوا قرطاج. ما نتصورش على واحد في العالم عنده مع قرطاج يعني. صحيح، لكن au point de vue ال commerce électronique، حبيبي سامحني، au point de vue commerce électronique، معناها انت كيفاش تتصور نجموا نعملوا l'implémentation نتاع المجال هذا بصفة فعليه وبصفه معناها فعاله وبصفه حقيقية في البلاد؟ انا خويا كريم، فهمتني ولا؟ معناتها نحن نعرفوا بعضنا انا وياك كريم سليمان، شيء نعرفوا بعضنا على الانترنت justement، cyber connaissance en fait. صحيح. Donc وخدمنا مع بعضنا، وانا je suis معناتها مطلع كثير على الميدان منذ الثوره، من اللي قامت الثورة بديت نقوم بابحاث معناتها على التجارة الالكترونيه. هو مجال عملي معناتها في حد ذاته، وعرفت واكتشفت اللي فما potentiel، امكانيات كبيرة معناتها غير محدود، infini، de développer des affaires ou des activités sur Internet. معناتها الانترنت عالم اقتصادي كبير جدا، معناتها يمثل اكثر من 90% من ال valeur نتاع ال masse monétaire mondiale. صحيح. نعقب على كلامك حبيب، قيمة المبيعات العالمية عام 2013 اللي قاعدين معناها عاملينها projection هي 1.25 مليار دولار. يعني ارقام خيالية كريم، نعرفوا القيمة هذه ان شاء الله. وهذا ايش نحبوا نحن، معناتها هو كما نقولوا المهم، ال mission نتاع parmi les missions principales نتاع الحركه نتاعنا، حركة جمهورية قرطاج، فهمتني، اللي نحبوا نوصلوا للشباب التونسي والشعب التونسي كله، شباب وكبار معناتها وكهول، اللي ممكن العمل على الانترنت وممكن نخرجوا فلوس على الانترنت، والتجربة صايرة في عده بلدان معناتها مخدومة. معناتها قلت لك c'est vrai صارت محاولات معناتها في تونس، في دولة تونس في السنين الاخيرة باش يخدموا على ال e-commerce وال e-business، لكن كلها كانت محاولات فاشلة معناتها. مش فاشلة معناتها فاشلة لانها timide معناتها، فهمت؟ معناتها لي خجوله، حشامه معناتها، ما حبوش يخدموا vraiment معناتها، voulaient pas s'impliquer في ال commerce électronique، لانه justement ال commerce électronique معناتها l'un des bases c'est la personne en fait، الشخص هو اللي باش يبيع. معناتها il faut avoir un peu un minimum de leadership pour savoir se positionner sur Internet, avoir une marque ou avoir des leads وكل شيء معناتها، ونخدموا ندخلوا في الخدمة ال pratique. اذا كان معناتها الوقت on va faire des formations احنا aussi معناتها aux gens pour simplifier le concept هذا. Donc voilà، معناتها هذا هو الحل، والحل الوحيد و très accessible، وان شاء الله نتوكلوا على ربي وكهو déjà بدينا. صحيح، ما تصوروش اللي فما عائق، معناها عائق كبير في المسألة هذه هو كونه الدينار مازال ماهوش محرر؟